تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. قدوسا الله قدوسا قوي قدوسا الذي لا يموت ارحمنا. قدوسا الله قدوسا قوي قدوسا الذي لا يموت ارحمنا. قدوسا الله قدوسا قوي قدوسا الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر خطايانا. يا سيد تجاوز عن سيئاتنا. يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا. من أجل اسمك يا رب ارحم. يا رب ارحم. يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك. ليأتي ملكوتك. لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا جوهري أعطنا اليوم. واترك لنا ما علينا كما نترك ونحمل من لنا عليه. ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدوس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. يا رب ارحم. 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 المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. إذ دعوت استجبت لي يا إله بري. في الحزن فرجت لي. ترأف علي واستمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى أنتم ثقيلو القلوب؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ فاعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا. الرب يستمع لي إذا دعوت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا. والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة الصدق وتوكلوا على الرب. كثيرون يكلون من يرينا الخيرات. قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا في قلبي. من ثمرة حنطتهم وخمرهم وزيتهم قد كثروا. فبالسلامة أركض وأنام معا لأنك أنت يا رب أسكنتني متوحدا على الرجاء. يا رب لا بغضبك توبخني ولا برجزك تؤدبني. ارحمني يا رب فأني ضعيف. اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد يا رب ونجي نفسي. خلصني لأجل رحمتك. فإنه ليس في الموت من يذكرك وهل في الجحيم من يعترف لك. قد تعبت في تنهدي. أحم في كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي. عتقت في جميع أعدائي. أبعد عني يا جميع فاعلي الإثم. فإن الرب قد سمع صوت بكائي. سمع الرب تضرعي. الرب تقبل صلاتي. فليخزى ويضطرب جميع أعدائي وليعودوا ويخزوا جدا سريعا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أضع الأفكار في نفسي والأوجاع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي أيها الرب إلهي. أنر عيني لئلا أنام إلى الموت. لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. الذين يحزنوني يبتهجون إذا زللت. أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك. أسبح الرب المحسن إلي. ورتل اسم الرب العلي. انظر إلي واستجب لي أيها الرب إلهي. أنر عيني لئلا أنام إلى الموت. لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. أمين. هللويا هللويا هللويا. المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا. المجد لك يا الله.
هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين، أمين. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت، فلا أخزى إلى الأبد، ولا يتضاحك علي أعدائي، فإن جميع الذين يرجونك لا يخزون. ليخزى الأسمة باطلا، عرفني يا رب طرقك وسبلك، علمني، اهدني إلى حقك وعلمني، فإنك أنت إلهي ومخلصي، وإياك رجوت النهار كله. أذكر رأفاتك يا رب ومراحمك، فإنها منذ الأزل هي. خطايا شبابي وجهلي لا تذكرها، لكن على حسب رحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يضع ناموسا للخاطئين في الطريق، يهدي الودعاء بالحكم، يعلم الودعين طرقه. كل طرق الرب رحمة وحق للذين يلتمسون عهده وشهاداته. من أجل اسمك اغفر خطيئتي، فإنها كثيرة. من هو الإنسان الذي يخاف الرب؟ يضع له ناموسا في الطريق الذي اختاره. نفسه في الخيرات تسكن، ونسله يرث الأرض. الرب عز لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، فإني وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كثرت، فأخرجني من شدائدي. انظر إلى تواضعي وتعبي، واغفر جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كثروا، وبغضة جور أبغضوني. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، فإني عليك توكلت. الودعاء والمستقيمون لصقوا بي، لأني إياك رجوت يا رب. أنقذ يا الله إسرائيل من كل أحزانه. عليك يا رب توكلت، فلا أخزى إلى الأبد. بعدلك نجني وأنقذني، أمل إلي مسمعك وأنقذني سريعا. كن لي إلها عاضدا وبيت ملجأ لتخلصني، فإنك أنت عزي وملجئي، ولأجل اسمك تهديني وتعولني. تخرجني من هذا الفخ الذي أخفوه لي، لأنك أنت يا رب ناصري. في يديك أستودع روحي، ولقد افتديتني أيها الرب إله الحق. إنك أبغضت الذين يحفظون الأباطيل الكاذبة، وأنا على الرب توكلت. أفرح وأبتهج برحمتك، لأنك نظرت إلى تواضعي وخلصت من الشدائد نفسي، ولم تحبسني في أيدي الأعداء، بل أقمت في الساعة رجلي. ارحمني يا رب، فإني حزين وقد اضطربت بالغيظ عيناي ونفسي وبطني، لأن حياتي قد فنيت بالأوجاع وأعوامي بالتنهد. ضعفت بالمسكنة قوتي واضطربت عظامي، صرت عارا عند جميع أعدائي ولجيراني جدا، وفزعا لمعارفي، والذين رأوني هربوا عني خارجا. نسيت مثل الميت من القلب، وأصبحت كإناء هالك، لأني سمعت المذمة من كثيرين يسكنون حولي، وفي مؤامرتهم علي جميعا عزموا على أخذ نفسي. وأنا عليك يا رب توكلت، قلت إنك إلهي وفي يديك آجالي. أنقذني من أيدي أعدائي ومن الذين يضطهدوني. أظهر وجهك على عبدك وخلصني برحمتك. يا رب لا أخزى، فإني دعوتك. بل ليخزى المنافقون ويهبط إلى الجحيم، ولتصر خرساء الشفاه الغاشة المتكلمة على الصديق بالإثم والكبرياء والاحتقار. ما أعظم كثرة صلاحك يا رب، الذي ذخرته للذين يتقونك، صنعته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. إنك تسترهم في ستر وجهك من عربسة الناس، تظللهم في مظلة من مقاومة الألسنة. تبارك الرب، فإنه عجب رحمته في مدينة حصينة، وأنا قلت في جزعي إني قد ألقيت من أمام عينيك، فلذلك سمعت صوت تضرعي إذ صرخت إليك. أحب الرب يا جميع أبراره، فإن الرب يبتغي الحق ويجازي الذين يعملون الكبرياء بإفراط. تشجعوا والتقوى قلوبكم يا جميع المتوكلين على الرب. الساكن في عون العلي في ستر إله السماء يسكن، يقول للرب هو ناصري وملجئي، هو إلهي فعليه أتوكل.
لأنه ينقذك من فخ الصيادين ومن القول المضطرب، بمنكبيه يظللك وتحت أجنحته تلتجئ بسلاح يحوط بك حقه، فلا تخش من خوف ليلي ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من وقعة وشيطان نصف النهار. يسقط عن جانبيك ألوف وربوات عن يمينك، وأما إليك فلا يقتربون، بل تنظرهم بعينيك وتعاين مجازات الخطأ، لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك. لا يقترب إليك شر وضربة لا تد من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، وعلى الأيدي يرفعونك لئلا تعثر بحجر رجلك، وعلى الأفعى وملك الحياة تطأ وتدوس الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه وأستره لأنه عرف اسمي، يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الحزن فأنقذه وأمجده، طول الأيام أملأه وأريه خلاصي. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين، أمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين.